السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معايا فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل غرزة سي تو سي أو غرزة من الزاوية للزاوية. حبيت إن أنا أفكركم بالغرزة دي لأن هي غرزة من الغرز الشتوية الجميلة جدا والمميزة والمهمة بالنسبة لي وبالنسبة لناس كتير جدا. غرزتنا النهاردة نقدر نكون منها بطانية بيبي أو مفرش سرير، وممكن تدخليها في الملابس. نقدر نشتغلها بلون واحد ونقدر نشتغلها بمجموعة ألوان وتكوين شكل المربعات أو كاروهات، وممكن كمان نكون منها شكل تابلو او لوحة كبيرة ان انتي بتجيبي اللي هي الباترونات الخاصة بالإيتامين او الكنفا، او عن طريق برنامج معين في الكمبيوتر بتحولي الصورة اللي انتي عايزة تشغليها كمفرش او بطانية لمربعات، وعلى الاساس دوت الكمبيوتر كمان بيحدد لك الالوان المطلوبة بالنسبة طبعا لكل لون موجود عندك في المربعات اللي في اللوحة، وبتقدري تشتغلي. النهاردة ان شاء الله هشرح معاكم طريقة عمل الغرزة نفسها، وفي اكتر من فيديو باذن الله هنشرح مع بعض اكتر من لوحة، وهعرفكم ازاي نقدر نكون منها لوحة جميلة جدا. اتمنى ان فيديو النهاردة يكون سهل وبسيط وكمان ينول اعجابكم. ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. في البداية قبل ما نشرح غرزتنا عايزة اوضح لكم حاجة مهمة جدا، البنات ما بيعرفوش الفرق ما بين حاجتين، ومش عايزاهم يقعوا في المشكلة دي. في عندنا حاجة اسمها غرزة سي تو سي، ودي ان شاء الله هنشرحها مع بعض النهاردة. اما الطريقة التانية هي طريقة البكسل، وقلت طريقة لان هي مش غرزة، هي اسمها طريقة البكسل. البكسل دي عبارة او طريقة البكسل دي عبارة عن ان احنا بنشغل مربعات، سواء بقى المربع مكون من سطر واحد او من سطرين او ثلاثة او اكثر او اقل، ايا كان عدد السطور مش مشكلة. المهم ان احنا بنكون مربع وبنشبك المربعات دي بشكل معين، وهشرحها معاكم باذن الله ان حيانا ربنا في فيديو خاص بيها للتكوين لوحة او صورة معينة من باترون الكنفا او الإيتامين، او ان انت زي ما اتفقنا مع بعض بتدخلي صورة معينة، حتى لو صورة شخص معين او بيبي او اي حد، بتدخليها الكمبيوتر ببرنامج معين وتحولي الصورة دي لشكل مربعات كأنها كنفا او إيتامين، وبتبتدي تشتغلي. حتى كمان الكمبيوتر بيحدد لك الالوان المطلوبه منك ايه بالظبط، وتشوفي عدد المربعات لكل لون هتكون قد ايه، وبتجيبي على الاساس دوت ايه كميه الخيوط وبتشتغلي اللوحه. ففي فرق يا بنات ما بين طريقه غرزه سي تو سي وطريقه البكسل. ان شاء الله هوضح لكم في فيديو طريقه البكسل، وفي فيديو تاني هشرح لكم الفرق ما بين البكسل وسي تو سي. نبتدي نقول بسم الله الرحمن الرحيم. هسيب مسافة من الخيط والف الخيط حلقة على الهواء بالشكل ده. هدخل بالإبرة داخل الحلقة، ألف الخيط وأخرج منه، طرف الخيط بشده بقى في العقدة البداية. ابتدي في البداية بسم الله الرحمن الرحيم. أول حاجة ببتدي أكونها 6 سلاسل. إزاي بشتغل سلسلة؟ بيكون عندي على الإبرة حلقة، بلف الخيط وأخرج منها. بسم الله، 1 2 3 4 5 6. ده كده عدد السلاسل اللي هشتغل فيها السطر الاول. هسيب 3 سلاسل، 1 2 3، وابتدي اشتغل على ال3 سلاسل الباقيين، كل واحده فيهم غرزه عمود بلفه واحد. ازاي بشتغل العمود بلفه؟ بيكون عندي على الابره حلقه، بلف لفه واحده اصبح معايا حلقتين، بسيب بقى 1 2 3، وفي السلسله رقم 4 بدخل في الحلقه الخلفيه في الباك لوب، اسحب الخيط واخرج. عندي على الابره 3 حلقات، بلف الخيط وبخرج من حلقتين، بيتبقوا 2، بلف الخيط وبخرج منهم. 1 2. تاني عمود، تالت عمود في اخر سلسلة موجودة عندي. كده كونا السطر الاول. السطر التاني 1 2 3 4 5 6، الف شغلي الناحية التانية. هنا كونت 6 سلاسل، وفي كل السطور اللي هترتفعيها كل ارتفاعك بيكون 6 سلسلة، دايما شيء ثابت هو ترتفعي 6 سلسلة كالمعتاد. بلف الخيط على الابرة، بسيب 1 2 3 واروح للسلسلة رقم 4، ابتدي اشتغل عمود بلفة. 1 2 3. بعد ما اشتغلت اول 3 عمود بلفة، لو انا جيت بصوا دلوقتي، لو انا عادله الشغل كده هنبص نلاقي انا لما بجيب الشغل كده بالشكل هو تلقائي ريدي، هتبصوا تلاقيه هو جاي على الاتجاه ده. خلاص يا بنات، باجي بقى عند تالت سلسله ارتفاع عندي هنا تحت 1 2 رقم 3، بدخل فوقيها واقفل بغرزه منزلق، ادخل فيها اسحب الخيط واخرج من تحتها ومن تحت الحلقه الموجوده عندي على الابره. خلاص يا بنات، كده لسه ما خلصش السطر. يخلص السطر امتى؟ لما اكون عند الحرف هنا، مش في المنتصف هنا. انا لسه قدامي هنا 3 سلاسل، فمش هنا خلص السطر، لسه السطر. ارتفع 1 2 3. في بداية السطر برتفع 6 سلسلة، وناخد بالنا من القواعد دي يا بنات كويس. في نص السطر او داخل الغرز برتفع 3 بس.
ارتفعت كده 3 وكده بعتبر نفسي اشتغلت اول عمود. هنا هروح على السلسلة رقم 2، بدخل في حلقتين منها، اسحب الخيط واخرج واشتغل العمود رقم 2. بعد كده السلسلة رقم 3 اشتغل العمود رقم 3. كده السطر التاني خلص. بصوا هتبصوا تلاقي عندي هنا ده مربع وده مربع. السطر الاول هو كان المربع بتاعه خلاص خلص. سطر رقم 3، 1 2 3 4 5 6. قلنا دايما في بداية السطر برتفع 6. تمام يا بنات. بلف شغلي الناحية التانية، ما بشتغلش على نفس الواجهة. الف خيط على الابرة، بعد 1 2 3 وبدخل اشتغل في التلاتة الباقيين 3 عمود بلفة. 1 2 3. خلصنا التلاتة عمود. بروح فين بقى يا بنات؟ بروح عند تالت سلسلة ارتفاع. انا عندي 1 2 وهنا دي تالت سلاسل ارتفاع. تالت سلسلة ارتفاع بدخل فيها في الحلقتين دول وبسحب الخيط وبخرج منهم ومن الحلقة اللي عندي على الابرة زي ما احنا شايفين. كده السطر لسه ما خلص، احنا واقفين في مكان في منتصف السطر. في المكان ده احنا اتفقنا مع بعض في بداية السطر برتفع كام سلسلة؟ 6 يا بنات. في نص السطر برتفع كام سلسلة؟ 3. وبفضل أأكد وأكرر المعلومة دي علشان نفتكر. 1 2 3 من نفس المكان اللي أنا فيه. وبعتبر الثلاث سلاسل دول عمود بلفة على أول سلسلة احنا قفلنا فيها بمنزلق. أدخل في السلسلة رقم 2. بصوا بجيب منها حلقة تحت الإبرة وبيكون عندي حلقتين هنا فوق الإبرة اهم، واشتغل عمود رقم 2. والسلسلة التالتة بنفس الطريقة بشتغل عمود رقم 3. شغلنا ريدي اهو. واضح هيتقفل فين؟ هيتقفل في السلسلة رقم 3 من هنا. نعدل شغلنا. دي السلسلة رقم 3 اهي، 1 2 دي رقم 3. ادخل في حلقتين منها، اسحب الخيط واخرج منها ومن الحلقة اللي عندي على الابرة بغرزة منزلقة. خلص السطر؟ لا، انا لسه هنا واقفة عند بداية الثلاث سلاسل دول، لازم اوصل لحرف الشغل. يبقى تاني برتفع 1 2 3 واشتغل على السلسلتين الباقيين 2 عمود بلفة. 1 2. كده بقى انا وصلت لنهاية السطر. بصوا انا كده خلاص في الحرف. تمام يا بنات. عند الزاوية دي خلاص انا كده عندي زاوية وكده عندي زاوية. خلاص كده بدأ الشغل يبان ان هو مجموعة من الزوايا. تمام يا بنات. ارجع تاني. انا كده خلاص وصلت لنهاية السطر، محتاج ان انا اكون سطر جديد صح؟ يبقى تاني هرتفع 1 2 3 4 5 6. لفي شغلك الناحية التانية. بلف الخيط على الإبرة، بعد 1 2 3 بسيبهم واروح في التلاتة الباقيين اشتغل على كل غرزة منهم عمود. 1 2 3. خلصنا التلاتة غرزة. مكان قفلهم فين هو واضح كده، يعني انا كده كده بصوا رأس الغرزة جاي عند المكان ده. في تالت سلسلة ارتفاع 1 2 3 بدخل في حلقتين من السلسلة اهي واشغل غرزة منزلقة. ادخل اسحب الخيط واخرج من تحتها ومن تحت الحلقة اللي عندي على الابرة من نفس المكان دوت. محتاجة ان انا اشتغل المربع اللي هنا. برتفع 1 2 3 اشتغل كده. اشتغلت عمود من التلاتة، اشتغل على السلسلتين الباقيين كمان عمودين كده. 2 3. خلصنا المربع دوت. بقفله هنا 1 2 3 غرزة منزلقة. ارتفع 3 سلسلة 1 2 3 نكمل على سلسلتين الباقيين عمودين. 1 2 بقى كده عندي 3 أعمدة. 1 2 3 عند تالت سلسلة ارتفاع 1 2 3 بقفل بغرزة منزلقة. واخر مربع عندي هنا اهو 1 2 3 واشتغل على سلسلتين بقية الأعمدة. يبقى كده 2 3. طيب بفضل اشتغل بنفس الطريقة لغاية ما اوصل لحجم المربع اللي انا عاوزاه. يعني ايه يا رندا؟ يعني انا دلوقتي عندي بقيس من هنا لهنا، بشوف مساحة المربع او المفرش او البطانية اللي انا عايزاها. يعني بفضل اشتغل لغاية ما اوصل
عرض البطانية. ومن هنا لهنا برضك على فكرة نفس الطول بالنسبة للشكل المربع في غرزة سي تو سي، هتبصوا تلاقوا ان الزاوية دي حجم الزاوية دي. الشكل المستطيل حاجة تانية خالص، وان شاء الله هشرحها معاكم في فيديو تاني. في اكتر من شكل لغرزة سي تو سي، وفي كل حلقة ان شاء الله نشرح فيها جزء عشان ما اطولش عليكم في كل حلقة. بقيس بقى، يعني بفضل اشتغل بنفس الطريقة دي، ارتفع 6 سلسلة واكمل على المربعات الموجودة عندي، وداخل الشغل نفسه برتفع 3 سلسلة بس يا بنات، لغاية ما بوصل للطرف التاني من او الزاوية التانية من الشغل. افضلي ارتفعي لغايه ما توصلي، يعني مثلا عندي هنا من هنا لهنا لو عايزه مثلا 100 سم، بفضل بقى اشتغل بنفس الطريقه دي لغايه ما اوصل لل 100 سم، وبعد كده ببتدي بقى اقفل بالطريقه اللي هنشوفها مع بعض دلوقتي. طيب انا مش عاوزه ازود القطعه او المساحه بتاعه المربع عندي اكتر من كده، هعمل ايه يا بنات؟ هلف شغلي بالشكل ده وهمشي بمنزلقه على الثلاث غرز دول، 1 2، ودي سلسلة رقم 3 من الارتفاع اهو. بمشي كده بمنزلقة على الغرز ال3 دول. من المكان ده هبتدي ارتفع بقى كام، مش وانا بقفل المربع سي تو سي ما برتفعش 6 سلسلة، في التقفيل برتفع 3، 1 2 3. ليه ارتفعت 3؟ لان انا هنا يا بنات عايزة اقفل المربع ده، انا مش ببتدي سطر جديد، ده انا بقفل سطر بقى من السطور اللي احنا اشتغلناها. هروح اشتغل على السلسلتين الباقيين، لان انا كده ارتفعت 3 سلسله فوق السلسله الاخيره اللي قفلت فيها دي. هروح بقى اشتغل كمان عمود، يبقى كده 2، والسلسله دي رقم 3، ده تالت عمود عندي في المكان ده. المكان عندي يقفل فين؟ هنا، يبقى في تالت سلسله ارتفاع من السلاسل دي بقفل بغرزه منزلقه اهو. ارجع ارتفع 1 2 3، اشتغلت كده اول عمود، بروح اشتغل كمان 2 عمود على السلسلتين اللي بعدهم، 2 3. بقفل المربع دوت في تالت سلسلة ارتفاع بمنزلقة، 1 2 3، ونشتغل كمان عمودين على السلسلتين الجايين كده، 1 1، يبقى كده كملنا التلاتة. هقفل فين؟ هقفل في تالت سلسلة ارتفاع هنا، المكان عندي اهو اهو. بصوا رأس الشغل فين؟ هنا في المكان ده بقفل بمنزلقة. طيب انا كده وصلت لنهاية السطر. هتقولوا لي ما احنا ما وصلناش لهنا. ايوه يا بنات، ما انا بقفل السطر، بقفل المربع، مش بشتغل سطر جديد زي ما احنا شايفين بالشكل ده. الف شغلي الناحيه التانية، هبتدي بقى امشي بمنزلقه على الغرز بالشكل ده، منزلقه 2 3. بقى احنا كده بصوا اهو، قفلت من هنا جزئين دول السطرين دول، وقفلت من هنا السطرين دول. من نفس المكان بقى بعد المنزلقة برتفع 1 2 3، وبعتبر نفسي اشتغلت اول عمود في المجموعة دي. بروح للسلسلتين الباقيين كده 2 كده 3. بنقفل فين؟ عند مكان رأس الشغل اهو، اهي الزاوية دي، الجزء ده واقف عند المكان دوت، فبقفل هنا في 3 سلسلة ارتفاع بمنزلقة، 1 2 3، و2 عمود على ال2 سلسلة الباقيين، 1 2. بقفل في تالت سلسلة ارتفاع في السلسلة نفسها، بدخل عشان ما تعمليش فراغ. تاني برجع الف شغلي الناحية التانية بقى، وبمشي بمنزلقة على الغرز لغاية ما اوصل لبداية الجزء الاخير، 1 2 3. كده ما فاضليش غير جزء واحد زي ما احنا شايفين. ايه يا بنات شايفينه؟ هو مربع واحد بس اللي فاضل، 1 2 3 سلسلة، وفي سلسلتين اللي بعديهم بشتغل عمودين، 1 2 في السلسلة اللي بعدها رقم 2 اهو، يبقى ده تالت عمود عندي. وبقفل فين؟ في تالت سلسلة ارتفاع هنا موجودة عندي. كده خلاص شكل المربع اتقفل تمام. بلف الخيط وبخرج بقى وبسيب 10 سنتي، وببتدي انضف الخيط زي ما احنا عارفين بننضف خيوطنا ازاي. كده اتكون شكل المربع زي ما احنا شايفين بغرزة سي تو سي. طبعا هو بداية المربع اهو عندي من تحت هنا، ونهايته هنا في الزاوية المقابلة ليه على طول من فوق.
ده كده شكل مربع سي تو سي. النهارده شرحته بلون واحد، وان شاء الله في فيديو تاني هنشرح يعني ازاي نعمله باكتر من لون، بحيث نكون مجموعه من المربعات بمجموعه الوان كتيره مختلفه. اتمنى ان فكره الفيديو النهارده تكون سهله وبسيطه عليكم، وكمان تنول اعجابكم. ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وي. وما تنسوش تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.